بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، منذ أن بدأت الدعوة الإسلامية بدأ الدعاة بنشرها داخل الجزيرة العربية وخارجها رغم كل الصعاب التي واجهوها في حلهم وترحالهم. ووصل الإسلام إلى مناطق بعيدة كالصين والهند وغيرها، وأخذ الدعاة هناك ينشرون الإسلام حتى أصبح المسلمون هناك يقيمون الدعوة الإسلامية ويحتكمون إلى شريعة الإسلام. وظهر هناك دعاة، ومن هؤلاء الدعاة الذين ظهروا في الهند الداعية الإسلامية أبو الحسن الندوي، وإن كان حديث عهد فقد كان هذا الداعية العالم المؤمن سماحة الشيخ أبو الحسن علي الهندي الندوي، ووالده من قبله أيضا قام بالدعوة هناك، وهو الشريف العلامة عبد الحي بن فخر الدين. ولوالده أيضا كتب كثيرة، منها المطبوع ومنها المخطوط، ومن أشهرها نزهة الخواطر، وهي في 8 مجلدات. والد الشيخ أبو الحسن الندوي انكب على العلم والدعوة، وقد كان شيخنا العلامة أبو الحسن الندوي ما يزال صغير السن، وقد توفي والده رحمه الله وعاش في كنف والدته التي كانت تحفظ القرآن الكريم كاملا، وكانت تؤلف وتكتب الشعر أيضا. واستطاع شيخنا وضيفنا في حلقة هذا اليوم سماحة العلامة أبو الحسن الندوي أن يستفيد من علمها، وأن يؤلف باللغة العربية والإنجليزية والأردية وكثير من اللغات التي ترجمت مؤلفاته إليها فيما بعد. مشاهدينا الأعزاء، في بداية هذا اللقاء يسرنا ويسعدنا أن نرحب بسماحة العلامة الشيخ أبو الحسن الندوي، فأهلا ومرحبا بكم. سماحة الشيخ، تحدثنا بداية عن تعلمك القرآن الكريم واللغة العربية وبداية الدعوة، تفضلوا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فإنني مع شعوري بتطاولي وشعوري بتقصيري وضالتي ردا على سؤال الأخ الكريم، أقول مضطرا أنني أحمد الله تبارك وتعالى على إتاحته الفرص النادرة التي يطيعها الله تبارك وتعالى لمن يريد به خيرا. فإنني نشأت في كنف أخي الأكبر، إن كما قال أخونا لقد توفي أبونا وأنا في سن حديثة جدا، ابن 10 سنوات تقريبا. ولكن الله سبحانه وتعالى عوض لي عن والدي أخي الأكبر الدكتور سيد عبد العلي الحسني، العالم الفاضل والطبيب الكامل المتخرج من جامعة لخنو، والطبيب الكامل، الطبيب المعترف به في الطب الجديد وفي الطب القديم. وعني به عناية كبيرة، عناية لا يوجد مثيلها في التاريخ إلا للنادرين، للأفزاز الذين يريد الله بهم خيرا ويريد
أن يستعملهم في طاعته وفي نشر دينه. فإنه عني في الأول عناية خاصة بتعليم اللغة العربية كلغة حية أستطيع أن أكتب فيها وأتكلم بها وأحاور فيها وألقي المحاضرات وأؤلف الرسائل. ففوضني إلى أديب العربية الكبير الشيخ خليل بن محمد بن حسين اليماني، الذي كان مدرسا، كان أستاذا في جامعة الأكنو. فبدأت أقرأ عليه اللغة العربية كلغة حية، لا كما كان أبناء الهند أبناء المسلمين في الهند يتعلمونها كلغة دينية فقط وكلغة اصطلاحية وكلغة محدودة لا يستطيعون أن يكتبوا فيها وأن يحاوروا فيها. ولكن الله سبحانه وتعالى قد أكرمني بإتاحة الفرصة للدراسة على أديب كبير كان يتذوق اللغة العربية تذوقا كما يتذوق الإنسان الطعام الشهي اللذيذ. كذلك إذا قرأ بيتا يترنح ويتواجد ويقول ويحيي الشاعر ويبدي طربه واعتزازه بهذه اللغة. فتعلمت اللغة العربية لا تعلما نظريا فكريا علميا دراسيا فقط، بل تذوقا طبيعيا روحيا وجدانيا شعوريا كذلك. نعم. واستطعت بحول الله تبارك وتعالى أن أتكلم باللغة العربية بطلاقة كما يتكلم أبناؤها، وأرجو معذرتي إليكم، وأكتب فيها بطلاقة وانسجام وانطلاق وانسجام وفي حرية. ثم رزق الله لي فرصة أخرى لإكمال الدراسة العربية الكتب الأدبية على العلامة الشيخ تقي الدين الهلالي الذي جاء من مراكش، كان ينتمي إلى مراكش المغرب الأقصى، ولكنه الله سبحانه وتعالى ساقه إلى بلدنا لكنو وأقام عندنا مدرسا في ندوة العلماء. فأتممت الدراسة العربية بتحقيق وإتقان وتوسع عليه. وهذا كله كان من تقدير الله تبارك وتعالى، لأن الله سبحانه وتعالى كان من المقرر أن أخاطب إخواننا العرب وأن أبدي ضريبتي لإخواننا العرب فيما استفدت منهم وتعلمت منهم، وأدين لهم في ديني وفي عقيدتي وفي ثقافتي. فكان هنالك يعني محاولة أداء واجب ومحاولة ضريبة شكرية، ضريبة الشكر. فوفقني الله تبارك وتعالى للتأليف في اللغة العربية كما صرح به أخونا الفاضل. نعم. سماحة الشيخ، هل كانت بداية دراستك للغة العربية القرآن الكريم، أم أنك انطلقت من خلال أيضا الكتب الأدبية التي تساعد في فهم اللغة العربية ومدلولات القرآن الكريم ومعانيه؟ تفضل. إنما بدأت دراستي بدراسة الكتب الأدبية الابتدائية التي ألفت في مصر، مثل الطريقة المبتكرة ومدارج القراءة وكليلة ودمنة ونهج البلاغة وغير ذلك. ولكن أضاف إليه أستاذنا قراءة تدريس القرآن الكريم. بعض الصور كان يدرسها لتسهيل العقيدة ولتطهير الذهن، الذي نشأ صاحبه في بيئة غير إسلامية وثنية مادية. فكان يدرسنا بعض السور من القرآن وبعض الأبواب من الحديث الشريف، مثل المغازي من صحيح مسلم وغير ذلك. نعم. فضم إلى المادة الأدبية المادة الدينية الصائغة للذهن المكونة للعقل والتفكير. نعم.
من خلال اطلاعي على سيرة الأستاذ سماحة الشيخ أبو الحسن الندوي، تبين لي أنك قرأت نهج البلاغة للشريف الرضي، وأيضا كليلة ودمنة للمقفع، وهذه لا شك أنها مكنتك من أن تقوم بالتأليف والكتابة. متى بدأت التأليف والكتابة، وما هو النهج الذي اتبعته سماحتكم؟ قدمت إلى هذه الكتب المقررة الدراسية كتبا للأدباء العصر، مثل النظرات للمنفلوطي، الأسلوب المؤثر والنافذ في عقول الناشئة الجديدة. نعم. سماحة الشيخ، كنت تتنقل بين الدول وتسافر وتلتقي بمشاهير الأدب ومشاهير شعراء وأيضا قادة الفكر، وأيضا التقيت بالشيخ محمد إقبال. نعم. ماذا كنت تستفيد من هذا الترحال والالتقاء بهؤلاء العباقرة منهم؟ إنني قرأت في الغالب كثيرا من مؤلفاتهم ومن أدبياتهم ومن أفكارهم ودعواتهم قبل أن أقابلهم. لما قابلتهم أفادني، استفدت منه الاقتناع بما كتبوا وما قالوا، خصوصا العلامة محمد إقبال الذي كان شاعرا ملهما وداعية كبيرة، ومن شعراء الأفزاز، من أفزاز الأمة الإسلامية. فقابلته وأنا في سنين حديثة، كنت في 19 من عمري أو أقل من ذلك، في 17 من عمري، وكنت قد نقلت بعض قصائده اللغة العربية وعرضت هذه الترجمة عليه، وسر به وامتحنني حتى يطمئن إلى أنني كاتب أنني مترجم مباشرة، أو أنني استعنت برجل آخر فوجه إلي أسئلة في الأدب وفي التاريخ وأجبته. وبعد ذلك أنا استأذنته في لقاء آخر الذي جاء بعد سنة وسنتين، استأذنته في أن أنقل شعره وفكره إلى اللغة العربية، لأني كنت أشعر بأن إخواننا العرب حتى الفضلاء منهم والمطلعين الذين كان عندهم اطلاع واسع ومتنوع لم يعرفوا إقبال معرفة حقيقية، معرفة عميقة وشخصية. فاستأذنته في أن أنقل شعره وفكره، ليس شعره فقط، إنه هو فكر أكثر من أن يكون شعرا، ورسالة إلى العالم الإسلامي، ورسالة الجيل الإسلامي الجديد، ورسالة إلى الطبقة المثقفة. فسمح لي بذلك، وأتاح الله لي هذه الفرصة، وأعانني على ترجمة شعره وفكره أكثر من شعري في كتاب رباعي إقبال. ومن ذلك قد بدأ العالم العربي يتعرف بإقبال. وأذكر لكم أنني كنت مرة في دعوة لأمير حسن طال الله بقاه، وحضر هنالك المفتي الخليلي من المسقط، فجعل يقرأ صفحات من رباعي إقبال حفظا، وكذلك كثير من الناس قد عرفوا إقبال عن طريق كتاب رباعي إقبال. نعم. سماحة الشيخ، لك مؤلفات كثيرة، قد تزيد على 150 مؤلف. كنت قد ألفت في أول ما ألفت باللغة العربية كتاب معروف لدى الجميع، هو ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمين، وأظن أن هذا الكتاب قد تم تأليفه في عام 1945 ميلادية. نعم. 45 ميلادية. ما هو المنهج الذي اتبعته في هذا الكتاب، خاصة وأنه طبع طبعات عديدة وكانت تنفذ من الأسواق سرعان ما يطبع ثم يعاد طبعه؟ ما هو المنهج الذي اتبعته فيه والغاية والرسالة؟ في الحقيقة الذي دفعني إلى تأليف هذا الكتاب وشعوري بأن المسلمين خصوصا الجيل الإسلامي المثقف قد فقد الثقة بصلاحية الإسلام
للبقاء، فضلا عن القيادة، للبقاء في هذا العصر المتمدن الراقي الذي يقوده الغرب. فشعرت بأن هنالك خوان، هنالك فراغا خطيرا جدا في عقول الناشئة الجديدة المثقفة، أنهم يعتقدون أن الإسلام قد أدى دوره وأدى رسالته في الزمن الماضي، الزمن المتخلف حضارة وثقافة وابتداعا وابتكارا. فالمسلمون قاموا بدور مشكور، بدور محمود مشكور، ولكن ذلك في الزمن الماضي القديم المتخلف. أما الآن وقد تقدمت المدنية وتقدمت العلوم تقدما كبيرا، وكذلك تطورت العقلية البشرية وحدثت حوادث جديدة وتحديات جديدة. فالإسلام الآن قصة تاريخية. الإسلام أثر من الآثار المحمودة، من الآثار الطيبة المحمودة، ولكنه ما بقيت له حاجة وما بقي جديدا بقيادة الإنسان، بقيادة الركب البشري المتحضر الراقي المتنوّر. فهذا الذي حملني تأليف هذا الكتاب، وكان الهدف إعادة الثقة بصلاحية الإسلام ليس للبقاء فقط بل للقيادة. وهذا الذي حملني على تأليف هذا الكتاب، وإنني أحمد الله تبارك وتعالى على أنه قد رزقه القبول الكبير، حتى صدرت له أكثر من 30 طبعة. وسمعت بعض الفضلاء في الشرق وفي الغرب كذلك أنهم قالوا لا نعتبر أحدا مثقفا، لا نعتبر رجلا مثقفا إذا لم يكن قد قرأ كتاب ماذا خسر العالم من انحطاط المسلمين. نعم. قالوا رجل فاضل هنا في الشرق ورجل فاضل في مراكش في الرباط. نعم. سماحة الشيخ، عنوان الكتاب ماذا خسر العالم بانحطاط المسلمين. هل يخسر العالم شيء بهذا الانحطاط؟ نوضح للأخ المشاهد. في الحقيقة البشرية أصبحت ضالة لا مرشد لها. نعم. وأصبحت تائهة، أصبحت هائمة وتائهة كما يقول العرب. فليست لها قيادة رشيدة واعية مخلصة عارفة بالله تبارك وتعالى، وعارفة بمصير الإنسانية، وعارفة بحاجات البشرية، وعارفة بمواضع الفراغ في الرحلة الجديدة، وفي الرقي الحاضر، وفي التطورات. فوصف هذا الكتاب قد صرح بأن هذا الفراغ لا يملأه إلا المسلمون، وأن إن العالم قد فقد الشيء الكثير. هنا أصيب المسلمون بالخسارة، أصيب المسلمون بانحطاط. فقد العالم موجها مخلصا شديدا عميقا ومتألما للإنسانية، متوجعا لما يصيب الإنسانية الآن من كوارث ومن صراعات ومن متاهات. إذن الإسلام جاء ليحافظ على الإنسانية جمعاء وليس نعم. على جنس نعم. معين. نعم. فالخسارة الإنسانية لا تكون بذهاب شعب أو أمة من الأمم، لكن هي أيضا توجهها إلى المادة. لابد أيضا من غذاء الروح الذي يستطيع الإسلام أن يزود الإنسانية به ويجعل التوازن ما بين الروح والمادة. يا سيدي، أيضا نود أن تحدثونا عن المسلمين في الهند وكيف تتم العلاقات فيما بينهم وبين غيرهم. يسرني الرد على هذا السؤال القيم، وأشعر فيه باعتزاز بعطف وصلة روحية عميقة بشعب إسلامي، وإن كان بعيدا في المسافة، ولكنه قريب في التاريخ وقريب في القلب أيضا. نعم، في العمل. إن المسلمين في الهند حتى بعد التقسيم هم شعب مرابط صامد
محافظ على شخصيته ومحافظ على خصائصه وعلى رسالته كذلك، وكذلك متوجع للبلاد وعاطف منعطف على البلاد، ومتوجع متألم مما يصيب البلاد من انحطاط خلقي، من انحطاط اجتماعي، من انحطاط سياسي كذلك. فالشعب المسلم يريد أن يملأ هذا الفراغ، وإن كان له محن كثيرة وكانت هنالك مشاكل موانع كثيرة من أن يتولى الزعامة والقيادة، ولكنه مع أنه ليس في مركز القيادة يريد أن يؤدي ضريبة الإقامة في الهند وما ما لقيه هناك من حفاوة في الزمن القديم في التاريخ، ومن من تشجيع ومن تعاون، وضريبة الإنسانية كذلك، ضريبة الاشتراك في الإنسانية، لأن المسلمين هم بشر وغير المسلمين في هم بشر كذلك. والله سبحانه وتعالى قد كلف المسلمين بأن يكونوا دائما في عناية بالبشرية عامة، وأن يكونوا أصحاب فكر وشعور ودراسة لما يصيب البشرية بصفة عامة من انحطاط خلقي واجتماعي وثقافي وديني. فالمسلمون الآن يعدون أنفسهم محاسبين عند الله عن مصير الهند بصفة عامة، وعن مصير الشعوب غير الإسلامية. لأنهم هم محتسبون، وأنهم مكلفون من عند الله تبارك وتعالى بأداء رسالة الإنسانية ورسالة العطف والرحمة إلى جيرانهم بصفة خاصة، وإلى بني النوع البشري بصفة عامة. نعم. سماحة الشيخ، أنت الآن تقوم بجولة في عدد من الدول العربية، ما هو الانطباع الذي خرجت به من خلال هذه الزيارة والالتقاء بالعلماء في العالم العربي؟ والله إني لا أشعر بغربة ولا هناك فجوة عاطفية وشعورية بيني وبين هذه البلاد العزيزة، فإننا وإن كنا بعيدين زمنا طويلا عن هذه البلاد ونكون بعيدين بحساب الجغرافيا بحساب الرحلات، ولكننا بما عندنا من إجلال للعرب ومن اعتراف بمنهم وفضلهم الإنسانية بصفة عامة بعد المسلمين في الهند بصفة خاصة، نشعر بمواطنة بعاطفة ودية وخالصة وعميقة نحو العرب كلهم. هكذا كان شعوري حين وردت هذه البلاد، هذا البلد الحبيب عمان، ما شعرت بغربة، وما لقيت من حفاوة من أهلها ومن صاحب السمو الأمير ومن المعنيين بقضايا الإسلام وقضايا المسلمين في جميع العالم، فذلك زادني ثقة وزادني عطفا وزادني اتجاها واعترافا لإخواننا العرب، لإخواننا المواطنين في عمان. نعم. كما نعلم يعني أنت كداعية نود أيضا أن توجه إخواننا الدعاة الذين يدعون إلى الإسلام كيف يجب أن تكون الدعوة إلى الله عز وجل، وكيف لنا أن نواجه هذه الهجمة التي تستهدف الإسلام وتلصق به التهم بأنه دين إرهاب. كيف نستطيع أن نوجه كلمة لهؤلاء الدعاة ونوضح لهؤلاء الناس الذين يتهمون الإسلام بأن الإسلام ليس كما تقولون؟ يجب أولا أن يجمعوا بين الإيمان العميق والواقعية ومعرفة الحقائق والاتجاهات الحاضرة، فيعنون بها في توجيههم للدعوة الإسلامية، فيكونون في جانب على تمسك تام
وصلابة فيما يتصل بالعقيدة الإسلامية، ولكن يكونون واقعيين، يكونون مطلعين على الوضع الجديدة والاتجاهات الجديدة والميول الجديدة والمحاولات الجديدة للقضاء على الإسلام، فيكونون راسخين في الإيمان، واقعيين وجامعين بين العقيدة وبين الميول المعاصرة. فإذا لاحظوا هذا فإنهم يكونون دعاة مؤثرين وموفقين ومنصورين من الله تبارك وتعالى. بارك الله فيكم. أيها الإخوة والأخوات، أيها المشاهدون الأعزاء، يسرنا في نهاية هذا اللقاء أن نتقدم بخالص الشكر وعظيم الامتنان لسماحة العلامة أبو الحسن الندوي على هذا اللقاء الطيب المبارك. شكرا لكم يا سيدي وبارك الله فيكم، وأهلا ومرحبا بكم مرة ثانية في بلدكم الأردن. أشكركم على إتاحتكم لي هذه الفرصة، وأشكر المستمعين والمستمعات على ما سيسمعونه ويقدرونه، والشيء من معدنه لا يستغرب. وأنتم أيها الإخوة والأخوات لكم منا أجمل تحية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.